السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وتكونوا مزيان وتكونوا بصحة جيدة. في هذا الفيديو هذا غنشرح لكم واحد الطريقة الاخوان باش تكون على العلم ديالكم. يعني اي واحد كيمشي يدوز امتحان القبول في التكوين المهني، يعني واش يعيطوا عليك انك تقبل في داك le choix اللي دفعتي او لا ما غاديش يقبلوك. يعني غنعطيكم الاخوان، كنقرا بزاف ديال التساؤلات ديالكم في les commentaires على حساب الفيديو اللي كنت déjà شرحت فيه هذا الشيء كامل. يعني غادي نحاول ما امكن نزيد نشرحه، ما كاين حتى مشكل. واحد القضية خصكم تعرفوها، ان الامتحان، يعني ردوا معايا بالكم الاخوان، تبعوا الفيديو حتى الاخر، ان واحد القضية خصكم تعرفوها، كيكون عندكم اسئلة بحال هكا، كيكونوا تقريبا 6 ديال الاوراق، 6 5 ديال الاوراق. يعني تيكونوا عندكم اسئله، ردوا معايا بالكم، تيكونوا عندكم اسئله، يعني السؤال الاول، السؤال الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، تقريبا شي 80 سؤال. يعني 80 سؤال كيعطيوك 6 ديال الوراق بحال هكا، وتيعطيوك واحد الورقة ديال التحرير فاش تجاوب. كيفاش كيكون الجواب ديالها؟ كيكون بحال هذا الشكل، غنشرح لكم. يكون هنا A B C D E، وتيكونوا هنايا الارقام. غنشرح لكم كيفاش كتكون ديك الورقة ديال الامتحان باش انها تكون على العلم ديالكم وتعرفوا واحد الطريقة اخرى، يعني باش انكم شحال من واحد كيدوز امتحان في التالي ما كيتقبلش، تيقول يمكن عندي مشكل في الامتحان. راه واحد القضية الا ما رديتولاش البال راه ضروري غتجيبوا مشاكل في داك الامتحان. وكيكون عندكم بحال هذا الشكل، واحد جوج، هذا النمرة ديال question الأول، الثاني، الثالث، 4، وهي غادا تقريبا حتى 80 سؤال. يعني هادي كيعطيوها لك، وتيعطيوك bien sûr واحد الورقة ديال الوسخ أنك تخدم فيها المعادلة ديالك أو لا شي حاجة بغيتي تخدمها في ديك الورقة ديال الوسخ. اشنو كيكون؟ كيكون السؤال بحال هكا، يعني باش تعرفوا حتى واحد القضية، هادشي اللي كتدوزو نتوما انكم باش انكم تشوفوا واش تقبلوا، راه déjà قلتها لكم، راه ماشي انسان اللي كيصح هاد الورقة هادو. راه تقريبا عرفتي شحال من ديال التلاميذ كيدفعوا للتكوين المهني، يعني ما يمكنش استاذ يجلس يبقى واحد صحيحه، لا جوج B غلطه، راه ما يمكنش يبقى كيدير هكاك. انا نهضر معكم واقعي ونهضر معكم بالدارجة ونهضر معكم، المهم تفهموا ال message. انا بغيت نتعاون مع الدراري ونتعاون مع البنات اللي اي واحد بغى يدفع للتكوين المهني، انا ما عندي حتى حاجة نربحها من هادشي كامل، يعني باش تعرفوها. يعني une fois غتجي تجاوب، راه روبو اللي كيجاوب داكشي كامل، ماشي انسان. كيهزوا الورقة ديالك كيدخلوها في واحد الماكينة، تقريبا كيدخلوها في واحد الماكينة ويخرجوها، كتطلع لهم résultat نيشان، كتطلع لهم مثلا 26 على 80، يعني جاوبتي غير على 26، او لا 40 على 80، او لا 80 على 80، كتطلع لهم النتيجة directe. ما كيجيوش هما يشوفوا بلاتي نشوفوا ياك ما عنده هادشي غلط ولا صافي، une fois دوزوها كيحطوا عليه، يعني كيقيدوا النتيجة اللي جبتي. ها باش تكون على العلم ديالكم. ثاني حاجة بغيت نهضر لكم عليها، كيفاش غديروا تجاوبوا الاخوان ملي تكون عندك مربع بحال هكا. هنا غنجاوبوا على السؤال الاول، ودابا غادي نقراو les questions اللي كيكونوا باش تعرفوهم. السؤال الاول قال لك هاد المثلث كيف ما كتشوفوا هاد الشكل هذا، هاد الخطوط هادو كيفاش غادي يجيو هنا، كيفاش غيجيو هنا، واش غيجيو في A او لا في B او لا في C او لا في D او لا في E. وعندكم تقريبا 40 دقيقة، يعني باش تكون على العلم ديالكم راه تقريبا 40 دقيقة، راه ماشي شي حاجة سهلة. 40 دقيقة و80 سؤال، يعني كل سؤال خاصك دوز فيه دقيقة باش هكا غتفادى. يعني راه صعيبة شوية الاخوان، راه عرفتي راه كيخص شوية ديال التركيز وشوية ديال، يعني السؤال اللي عرفتيه جاوب عليه. هنايا دابا غيبان لنا الخط، يعني هاد الخطوط غاديين هكا ماشي هو هكا غادي تجاوب، ماشي هو هادو غاديين هكا وشوية شد هنا ممكن خليه هنايا. C ما شدش هنا، يعني ماشي هو شد الفوق، ما عنديش انا الفوق هنا. عندنا D غادي شد من هاد البلاصة هادي، حنا ما عندناش شي حاجة في هاد البلاصة، نتوما كيف ما كتشوفوا في هاد القنيس ما عندناش هنا، يعني ماشي هو. عندنا E 3 ديال الشريطات، حنا عندنا غير جوج اللي خاويين، ماشي هو. يعني عندنا B. فهاد الجواب كيفاش غتجاوب؟ غتجي السؤال الاول وغتجي ال B، يعني هاد الخانة كتضربها بحال هكا، صافي. ما كتوصلهاش، ما تقولش لا خصني نوصلها للقنت بحال هكا، نوصلها للقنيت بحال هكا، لا لا لا، القضية غلطه الاخوان، ما تبقاوش تخدموها بشوية ولا صافي. جاتك علامة ديرها بحال هكا، انا نرسمها في هاد البلاصة، صافي ها ودوز، حيت اصلا كيكونوا عندكم مربعات صغار، يعني مربعه صغيرة، يعني كيفاش غدير؟ دير فيها علامة بحال هكا، صافي ودوز وخليها. وواحد القضية، الا جاب الله غلطتي مثلا، عوض ما ديرها في هذه الخانة درتيها في هذه، اولا بغيتي تضرب ما ديرش عليها غير هكا وتمشي لخانه اخرى وديرها، لا، يا اما ضربها blanco الا كان عندك ال blanco ولا شي واحد في الاصدقاء ديالك عنده blanco تما، ضربها blanco تولي بيضة، او لا لونها كاملة هكا، الماكينة كدوزها انها خاوية، لونها كاملة تبان ملونة، تبان ملونة. يعني من الاحسن الا كان عندك شي فلتر يعني يكون بالكحل او لا بالزرق، او لا باش باغي دوز كحل او لا زرق، يعني هكا يسهل عليك القضية. حتى الا جاب الله وغلطتي فيها كتهز الفلتر كتضرب عليها دغيا، الفلتر هو كيسهل القضية. هنايا السؤال الثاني الاخوان، غير تعقلوا على هذا الشكل حتى الا جاب الله وجاوكم بحال هاد الاسئلة، حيت اصلا هادو اللي غيتحطوا، يعني ما كاينش شي حاجة اخرى. هنايا عندك زائد، زائد صغيرة، وزائد صغيرة بزاف. عندك هنا مربعه كبيرة، مربعه صغيرة، ومربعه صغيرة بزاف. هنايا دائرة كبيرة، دائرة متوسطه، يعني هنا شنو غتكون؟ غتكون دائرة صغيرة، يعني ها هي هذه راه متوسطه، هذه كبيرة وهذه صغيرة، صافي هكا تجاوب دغيا. عندك ال C، كتجي السؤال الثاني وعندك ال C كدير فيها علامة. يعني دابا انا شرحت لكم الطريقة، دابا جيو نشوفوا الاسئلة. هنايا قال لك حول ساعة ونصف ساعة الى الدقيقة. حنايا عندنا الاخوان ساعة شحال من دقيقة فيها؟ عندنا 60 دقيقة ونصف ساعة، نصف ساعة هي 30 دقيقة، يعني 30 زيد عليها 60 كتعطيك 90 دقيقة، صافي كتجي كتقلب على 90 دقيقة ها هي، يعني كتاخذ النمرة A. يعني السؤال 3 كتجي قدامه A. هنايا قال لك جوج ديال الاشكال كيفاش غيجيو هنايا، صافي باش انك تسهل المأموريه ديالك. هنايا عندي 4 ديال الاشكال ماشي هي، هنايا عندي جوج يمكن، هنايا عندي 4 ماشي هي، هنايا عندي 4 ماشي هي، هنايا عندي 4 ديال الخانات ماشي. donc هادو يعني الا هزيتي هاد جوج هادو غيجيوك في ال D. هادو يعني جوج مثلثات تقريبا، هنايا مثلث، هنايا مثلث صغير وواحد الشكل كبير يعني ماشي هو، هنا عندي 3 ماشي هو، هنا عندي مستطيل يعني ما كاينش، هنايا عندي تقريبا شبه منحرف ماشي هو، يعني عندي جوج مثلثات ها هو. يعني كتسهل عليه على راسك، يعني ماشي هو كتضرب عليه هكا، ماشي هو كتضرب عليه، حيت اصلا هاد الوراق هادو ما فيهم لا سميتك لا حتى حاجة، يعني واخا تضرب عليهم ماشي هو وتجاوب. ندوزو للاسئلة الاخرين بحالاش غير تفهموا. واحد القضية اخرى خصكم تعرفوها، واحد القضية خصكم تعرفوها. اول حاجة خصكم تعرفوا القوى، يعني القوى الاخوان من الاحسن تراجعوها شوية، يعني خصكم تكونوا راجعتوا شوية ديال القوى والجذر. يعني الناس اللي ما كيعرفوش الجذر تقريبا راه كيعطيوك جذر 4 au carré شحال كتساوي، ملي تشوف الجذر مع ال au carré كتضرب عليهم بجوج كتبقى لك 4. عطاوك جذر 2 في 3 au carré كيمشي الاس والجذر كتبقى لك 2 في 3 هي 6. يعني عقلوا على هاد القضية هادي راه كيعطيوها، كيعطيوك جذر شي عدد au carré وكيعطيوك الاختيارات، داك العدد نفسه هو اللي كتحط. هنايا نشوفوا مثلا شي عدد بحال مثلا هاد الاشكال هادو كيف ما شفتوا، يعني الاشكال كيف ما تشوفوا هنايا الشكل كيفاش داير، غادي خط نيشان نازل غادي هكا، خط داير هكا وخط داير هكا، هذا العكس ديالو، يعني العكس ديالو انس. يعني قالوا لك هنايا كيفاش غادي يجي، ما غاديش يجي هذا الشكل وما غاديش يجي هذا الشكل وما غاديش يجي هذا الشكل، يعني العكس ديال هذا. يعني كيفاش غادي يجي؟ غادي يجي هذا. علاش هذا لا؟ حيت هذا déjà عندنا ها هو، يعني هكا غتجاوبوا دغيا. هذا déjà عندنا، يعني هذا الشكل هو اللي بقى ليا، هو اللي كنحط انا هنايا. مثلا عطاوك هاد جوج، هادو جوج الاشكال كيف ما شفتوا كيفاش دايرين، داير بحال هكا. وشكل اخر داير هكا. يعني هاد جوج الاشكال الا جمعناهم كيفاش غيجيونا كيف ما شفتوا. يعني هذا ماشي هو، هكا كتسهل على راسك، هذا ماشي هو، هذا ماشي هو، يعني كيبقى ليا الاختيار ما بين هذا الشكل وهذا الشكل، يعني واش هذا او لا هذا. هنايا الا هزينا هاد اللعيبة اللي داخله وهزينا هذه اللي خارجه هكا، كيفاش غادي يجيو؟ يعني كتجي هادي داخله في هادي، يعني هذا هو الجواب. ما كيبانش واحد، ما كتبانش هادي فاش غتهز هذا وتدخلو هنايا ما كتبانش مربعه. هنايا دابا باش كيبينوا لكم، هنايا دابا الا هزيتي هادي ودخلتي هنا ما كتبانش مربعه، كتبان هاد الشكل، كتبان وحده داخله في وحده، يعني ما كتبانش هادي. نشوفوا شي حاجة اخرى، اسمحوا لي الاخوان. donc كما قلت لكم هنايا هاد الشكل هذا يعني ماشي هذا، باش تعرفوا. يعني الا هزيتي كيف ما كتشوفوا هادي راه داخله، دابا عندك مستطيل بحال هكا، مستطيل بحال هكا، هادي راه داخله لداخل، وحتى هادي خارجه، هادي عاوتاني مستطيل ولكن خارجه من هاد الرويسه هادي. يعني كيف ما كتشوفوا هنا عندك جوج ديال المستطيلين داخله، وعندك مستطيل يعني داخله، يعني هادي كيف ما قلت لكم وحده كتدخل في وحده ما كتبانش. نشوفوا الاشكال الاخرين كثار. يعني اي حاجة عندكم فيها مشكلة الاخوان خليوها ليا في commentaire وانا غنجاوبكم عليها. والناس اللي تقبلوا في التكوين المهني راه كاين واحد الامتحان كدوزوه، غادي نحاول ندير لكم فيديو انكم باش تكون على العلم ديالكم انكم فاش كتقبلوا في التكوين المهني، يعني une fois كيعيطوا عليك كتقبل، كتبدا الحصة ديالك تقريبا كدوز واحد السيمانة اولا ما كاملاش، 4 ايام 5 ايام تقريبا بحال هكاك. يعني كيعيطوا عليك كيقولك راه عندنا واحد الامتحان في la classe ديالك كيتسمى fin de formation. انا غنحاول نشرح لكم داك ال fin de formation شنو هما الاسئلة اللي كيكونوا فيها، يعني ما كايناش شي حاجة من غير هادشي، غنعطيك انا تقريبا الاسئلة اللي كيكونوا هنايا الاخوان. هنايا كيف ما كتشوفوا ها انت هاد جوج الاشكال، يعني هاد جوج الاشكال قال لك شكون هما هنا. تقريبا كيبانوا لي هاد الاشكال بحال بحال، يعني نفس العبار ديالهم، يعني المساحة ديالهم تقريبا بحال بحال. هنايا عندك هاد الشكل ماشي هو، عندك هذا مستطيل ماشي هو، يعني هانتوما كيف ما كتشوفوا عندك هذا تقريبا يكون هو، ممكن نخليوه هذا مثلث ماشي هو، هادو جوج مستطيلات، يعني كيطلع لك هاد الشكل هذا. يعني هكا غتجاوب على هاد الاسئلة كاملين. وكما قلت لكم ردوا البال للجذر، القوى، هادو هما الحوايج اللي خصكم تردوا لهم البال. واي واحد عنده شي تساؤل مرحبا، وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، ومرحبا بكم، شكرا.